نرفض التطبيع مع الصهاينة مع الغزاة. ثابت والأكيد وأن الشعب البحريني سوف يبقى متمسكاً بالقضية الفلسطينية. البحرينيون لا يمكن أن يحيدوا عن هذا النهج. هم لا يرون في القدس سوى عاصمة أبدية لفلسطين. وكل من تورط بمد يد التطبيع مع الصهاينة وخائن خائن حتى انقطاع النفس. هذه أنظمة يبدو تعاني إشكالية كبرى فيما يتعلق بالفجوة الكبيرة بينها وبين شعوبها. الشعوب العربية كلها تقريبا هي ضد التطبيع مع الكيان الصهيوني. الموت لأمريكا، الموت لإسرائيل، الموت لإسرائيل. يا أبو سلمة لا تحزني، يا أبو سلمة لا تحزني. المدرسة كانت أكثر قصيدة تأثرنا فيها. لعينيها مدينة التي اغتصبت، لمسجدها لأقصاها، لحرمتها التي انتهكت. نعهد الله ونعهد شعب فلسطين لن نعترف بإسرائيل ولن نقبل أي شكل من أشكال التطبيع. سنصلي في القدس، سنحقق أمنية الأقصى في أسرع وقت. سنصلي في القدس، سنحرر منبره السامي من قيد الصمت. سنصلي في القدس، سنحقق أمنية الأقصى في أسرع وقت. سنصلي في القدس، سنحرر منبره السامي من قيد الصمت. سنصلي في القدس.